رب تكونوا كويسين. ويلكم باك تو ماي شانل، وويلكم لو دي اول مره تشوفوني. انا اسمي انجي، والنهارده معانا ستوري تايم فيديو. بصوا يا جماعه، بصراحه انا الستوري تايم فيديو دي من الحاجات اللي انا فعلا very excited about، وببقى عايزه اتفرج على كل ستوري تايم فيديو على اليوتيوب بصراحه، يعني عشان في حاجات بتبقى بتضحك وحاجات بتبقى مرعبه وحاجات عجيبه كده. فانا النهارده جايلكم بستوري تايم فيديو اللي هي العجيبه شويه. هكلمكم عن حكايتي مع البانكيكس. طبعا في ناس كتير قوي بتحب البانكيكس وانا واحده منهم، وبكريفت كتير قوي، بيبقى نفسي فيها قوي وانا بصراحه يعني مش قادره اقول لكم، انا بجد مش شاطره في المطبخ خالص، ودي حاجه انا حزينه بسببها. بس انا بجد ما بعرفش، يعني ما بحبش المطبخ وماليش طقطان عليه. ما علينا. المهم انا جايه النهارده احكي لكم على حكايتي مع البانكيكس دي اكتر حاجه انا بحب اكلها في الكون، وعملتها مره وطلعت تحفه. حكايتي بقى في المره التانية اللي انا جيت اعمل فيها البانكيك ان انا حطيت بدل الدقيق سكر بودره، فلكم ان تتخيلوا. وقعدت مثلا ساعتين عماله بقلب ومش راضيه تطلع، واخدها واحطها في الحل في الطاسه، وستيل عماله بتبقبق كده بتبقلل، it was very weird. المهم يعني قلت انا، وكل شويه عماله بزود اتاري ان انا بزود سكر بودره وما بزودش دقيق. قد ايه انا فخوره بنفسي. بعد كده فماما قالت لي خلاص سيبيها وانا بكره هظبطها. المهم بعد كده ماما جت قالت لي يا انجي انت كنت بتحطي سكر بودره ما كنتيش بتحطي دقيق. وانا بقول ايه ده، ازاي ومش عارف ايه. بيقولوا لي لا انتي، اقول لهم يا جماعه والله لا، ده انا عامله المقادير بالظبط زي ما مكتوبه في الفيديو، بجيب الريسبي من على اليوتيوب ومش عارفه ايه. لا وبرده البانكيك مش راضيه تتعمل. فكلمت حد من صحابي بقول لهم يا جماعه حتى البانكيك اتفه حاجه مش عارفه اعملها ليه، وعماله بقى منهاره من اللي هو ايه الهبل ده، يعني دي بانكيك وعملتها قبل كده وكانت تحفه ومش عارف ايه. لا برضو ما ينفعش. في الاخر اكتشفت ان انا كنت بحط سكر بودره بدل الدقيق، والبانكيك بتاعتي باظت وكانت حاجه استغفر الله العظيم. المهم ماما عملتها بعد كده كيكه، وكانت كيكه منيله بنيله. بس كلتها يعني عشان انا اللي غلطانه. فكلتها انا بقى وقلت خلاص مش مشكله. ده كده الفيديو بتاع النهارده، يا رب يكون عجبكم وضحكوا شويه. thank you so much for watching. ولو عايزين فيديوهات من دي تاني ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب ولايك لو الفيديو ده عجبكم، وما تنسوش كمان تعملوا لي فولو على انستجرام. thank you so much for watching، واشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.